السلام عليكم. اليوم في مطبخ ملكة غادي نديرو المقرود تاع الكوشه. ان شاء الله يعجبكم بمقادير بسيطه. شوفوا معايا، تبعوا معايا. هنا عندنا هذا السميد موايه اللي فيه هادو الكحوليه، تلقوا فيه هاد الكحوليه كما لا راكم تشوفوا، مانيش عارفه. ها ايه شويه نقاطي كحلين تاع السميد. هنا راني مخلطه سميد موايه مع سميد رقيق، ماشي راسو مولين، ماشي كاع رقيقه كاع هذاك رقيق، بصح رقيق. هنا تما راه موايه ورقيق، زعما راني دايره جوج تاع لي ميزور تاع موايه اللي فيه هذا الحب الكحل، وراني دايره ميزور تاع رقيق. الميزور تاعي غادي تولي تحبس هنا تحبس لا ميزور. هنا هادو راكم تشوفوهم، هادوك اللي فيهم البلاع ولابس تحبس هنايا راه ميزور تاعي. نبداو على بركه الله. كون تبعوني، هذا يجي شباب مقلوب شباب تاع الكوشه، ما يديش بزاف وقت ويجي شباب. هاي لا ميزور الاولى راهي حابسه هنا، الاولى بسم الله. نزيدو الزاوجه، نديرو 3 ميزور تاع هذا زاوجه والثالث. ما تخلوش هنا هادو تاني ينعدو، نخلوهم هنايا، هادو تاني ينعدو. دروك غادي نديرو هذا، غادي نديرو له السمن. انا عندي هاد السمن قاع نوريها لكم كي داير. عندي هذا السمن بوقات، هذا شباب بزاف فيه ريحه شابه. نديرو ميزور تاع هذه وربع، تما غادي نوصلها انا حتى للفوق. ميزور وربع، انا مخلطه هنا 4 مغارف تاع دهن صول مع هذا السمن. الربع راني دايره تاع عملنا هذه هايله، درنا ميزور كيما درناها تاع السميد وزلناها حتى للفوق ربع. غادي نبسو بها هذا السميد تاعنا بشويه، خص يتشرب لنا كاع نديرو كميه ونبسو، ونزيدو كميه زاوجه ونزيدو نبسو. شواله هذا الا راه يقعد ماكسيموم زعما خليه لك كيما تقدي 5 سوايع ليله كامله على حسب ما انتي الوقت عندك. خصي يتبسس ويشرب غايه اللي ما عندهاش الوقت خليه 4 سوايع ولا 3، مهم يشرب. هذا يجي في الكوشه ما نقلوهش. هكا كملنا. عفوا سمحولي درت دابا. مين نبسو غايه نديرو شويه ملح، ماشي بزاف، شويه ندير غير مغرف. هذه نديرها ملح ونزيد نبسطها ندخله مع هذا السمن. كون تشوفوا كي يجي هاكا. حنا نخلوه يريح، انا غادي نخليه شويه يريح. لكم كيما تقدوش كاع خلوه 4 سوايع، خليه يريح ونعاودو نتلاقاو. عاودوا لينا بعد ما هذا ريح لنا
هذا قلت لكم خلوها 4 سوايع زعما كي تكونوا قلقين. ها ولا سميتو مريح. هذا راه شوفوا كي راه مقدور. ها صح. ها راه ملموم. حنا دروك شنو غادي ندير؟ شوف ها شويه ما شويه ما زهر. ها نعمروها ما زهر. دروك غادي نبداو نلمو العجينه تاعنا بهاد الماء والماء. ما نعجنوهاش غير نديرو غير هكا بصبعنا كيما كنا نديرو من قبيله كحلها تنقطع. نديرو غير بشويه بشويه الماء والماء حتى تنتلم لنا. ما نديروش بزاف وما نديروش غير بشويه بشويه نلمو فيها حتى تنتلم لنا وتولي لنا ماشي يابسه وماشي طريه. ماشي كاع يابسه وماشي كاع طريه تولي هاكا مليحه. نعاودو نزيدو الماء زهر ونزيدو الماء. ثم نديرو بزاف ماء زهر على الماء. نزيدو نشمخو حتى تنتلم لنا العجينه تاعنا غايه. كي تنتلم نديرو لي بوده ونديرو الغرسه. ولا الغرسه رانا دايرين هنايا الغرسه راني دايره الماء زهر راني دايره القرفه ومغرف تاع سمن. ها ولا هذا نديرو تما كي تنتلم نديرو لي بوده ونديرو في وسطهم. دوك تشوفوا معايا كي غادي نديرو. نزيدو شويه صاي دروك نورمالمون ما نزيدوش. سلام وعاودنا ولينا. شوفوا درنا هاد لي بوده. درت بوده هكا بوليطات خليتهم يريحوا وحده 10 مينوت 20 مينوت. او دروك غادي نبداو نفورمو فيهم. تحقوا هذا خدمي والطابع انا تاعي عندي هذا تاع الورده. تحقوا الغرسه تاعكم وبلا درت فيه انا بابي كويسون باش ما يكونش عندي مشكله. ديروا الفوق تاعكم يحمى. نقعدوا ديروا هكا في البوده. بعد بهذا الصبع تاعكم لو بوس تحلوا هنا هكا في الوسط. تقلبوا هكا هذا الغرس تمر. ها ديروا له هكا بيديكم. وتاني ديروا بوده ما ديروش رقيق وما ديروش غليظ هكا. ديروا على حساب هذا ونبلعو قبل هنا بعد منا ساهل. بلي غاية منا ما تخليش الشقاق باش ما ينحلكش. قعدي ديري هكا ودوري باش تبلعيه باش كاع الا كانت كالشقه ولا نبلعوه. تعالي دوريه منا. دروك نطولو في البوده نتاعنا. بعد نسقموه باش نطبعو يطبع عنا غايه. انا عندي هذا الطابع اللي قلت لكم عليه هذا تاع الورده. شوفوا غايه
شباب جيبوا هنا في الوسط وطبعوا هكا وزايروا باش يخرج لكم الداسة هكا. راكم تشوفوا دروك هادو اللي بقاو ديروا لهم هكا هكا. هادو نعاودو نديرو بيهم نكمل هذا ونولي لهذا. تقدروا تردوه كحتى مشكلة تطبعوا نورمال تكملوا الطبيعة تاعها. سيو نتوما هادي لصقت لي، سيو نتوما ديرو نيشان قد ديروهم قد في الارض. لصقت لي حتى نعاودها، هادي راهي فرقت ما نديرهاش حتى نعاودها. نديرو فلفله، انا ديجا كنت دايره بوده قبل ما تقطعوا قلبوا خدمي يدكم منا ديروها. شوفوا من قبل ما تقطعوه نديرو هكا. هذه قبل ما نديرو الطابع تاعنا نضيعو هذوك الزايدين قبل ما نقطعو هنا المقرودات نديرو هكا بالخدمه نسقموه باش ما يقعدش مشقق. بعدا نرفدو غير هكا ونرفدو. هاي الحبه سقموها هنايا. كنا دايرين هذا البابي كويسون تاعنا في البلان ونقعدو نستفو في الحبات. ما تنسوش ديروا الفوق يكون حامي على اقصى درجه باش الغرس تاعنا من الداخل ما يبش. خص يكون حامي باش يقعد. طيبوه على نار قويه باش الغرس تاعنا يقعد طري ما يقسحناش. هيا رفدوا الحبه تاعكم غير بشويه، سقموها رفدوها غير بشويه باش ما تفتوهاش. ديروا حبه حتى حبه لاخاطش هذا ما فيه نقع ما راني والو ما ثم ما تشي يطلع يقعد لكم هكا حبات. نزيدو نجيبو بوده واحد اخر حتى نكملو حتى يكملوا لنا لي بوده نتاعنا. وهذا غادي يجي شباب بزاف هذا المقرود شباب. تقعدوا هكا حتى تكملوا كاع لي بلا تاعكم لي بوده نتاعكم. اولا المقرود بعد ما طيبناه وعسلناه هاولا كم تشوفوا يا شباب. ثم ديروه في الكوشه وحرزوه ساعه عسوه حرزوه لين ينحرق لكم. كي تشوفوه الاحمر الوجه تاعه الاحمر قلعوه وما تقلعوه من الفور ما تقلعوش من البلا حتى كي يبرد باش ما يتفتت لكمش. كي ترفدوا هكا خلوه حتى كي يبرد. معليش كي يبرد ديروا الحسل ديروا فيه المازهر 2 مغارف تاع مازهر وديروا حسل حموه دفوه شويه الحسل وعسلوه به. خص الحسل يكون حامي باش تعسلوه به. ايوا صايره شباب. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. وإلا عجبتكم ما عليكم غديروا لي جيم من الفيديو. إلى اللقاء مع وصفة جديدة.